إخواني أحبتي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. اليوم سنتحدث عن هذه النبتة، نبتة الخبيزة. من لا يعرف هذه النبتة، ها هي نبتة الخبيزة. نبتة الخبيزة لها فوائد كثيرة، ومنها تسكين الآلام. ومن أشهر فوائد الخبيزة قدرتها على تسكين الآلام، خاصة في الاستخدام الموضعي، حيث أنه في حال الإصابة بجرح يمكن استخدام هذه الأوراق على موضع الجرح. تساعد على تخفيف الألم، ولها فوائد أخرى: تقوية جهاز المناعة والحماية من الإصابة والعدوى البكتيرية، ووقاية الجسم من كثير من الأمراض. أما موضوعنا الأهم إخواني، فهي للسعال. ها هي نبتة الخبيزة. أنا شخصيا أستعمل هذه النبتة للسعال، والحمد لله لها فوائد ونتائج مميزة. طبعا تجفف هذه الأوراق وتغلى في الماء وتشرب عند بداية السعال. ولها فوائد كثيرة ونتائجها جيدة جدا. تغلى طبعا كأي زهورات. لنوضح من لا يعرف هذه النبتة، فهي مفيدة جدا للسعال. طبعا أقدم هذا الفيديو إلى بعض الأخوة الذين طلبوا، ومن لا يعرف هذه النبتة فهي توجد في أكثر البلدان العربية تقريبا. وأرجو أن تكون هذه الفائدة تعم الجميع إن شاء الله. إخواني أحبتي، إذا عجبكم هذا الفيديو أتمنى الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة من الله وبركاته.